Are you ready? مرحبا بالجميع. نحن نبحث عن كيفية نطق هذا الاسم وكذلك كيفية نطق أسماء أكثر إثارة للاهتمام ولكنها مربكة في كثير من الأحيان والتي يخطئ فيها الكثيرون، لذا تأكد من الاشتراك في القناة لمعرفة كيفية نطقها. سان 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 سان. والآن أنت تعلمتها. شكرا لك على المشاهدة. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.